أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فهم لا يعقلون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يشعرون فهم لا يعقلون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه وباء منثورا. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظا إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وكنا لهم حافظين. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وعندنا كتاب حفيظ وإن عليكم لحافظين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين إلى الذين عاهدتم من المشركين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون فهم لا يعقلون
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح بالسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة وأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم وهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى لا يفلح الساحر حيث أتى لا يفلح الساحر حيث أتى إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون حرمت عليكم الميتة
والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمحريرا يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم.
نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. فالتقمه الحوت وهو مليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر رب فلبث في السجن بضع سنين إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهدين ربي لأقرب من هذا رشدا. اقتربت الساعة
اقتربت الساعة وانشق القمر وانشق القمر وانشق القمر وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ في الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان ويسر لي أمري واحلل عقدة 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 ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها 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 وجعل بينكم مودة ورحمة مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة
موعظة، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، وغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله سيبطل إن الله سيبطل. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. يومئذ يتبعون الداعي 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 الداعي. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وحيل بينهم وبين ما يشتهون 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 كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا زلزال شديدا. لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون. اللهم ابتل سحر البطون اللهم اخرج سحر البطون اللهم ابتل سحر البطون ويخرج ما في بطونها يخرج من بطونها
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فشاربون عليه من الحميم فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك آية لقوم يعلمون. ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا والعنهم لعنا كبيرا والعنهم لعنا كبيرا. ألعنك بلعنة الله ألعنك بلعنة الله الشياطين ألعنك بلعنة الله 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 والعنهم لعنا كبيرا. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ضعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة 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 تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم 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 حصب جهنم حصب جهنم حصب جهنم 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 حصب جهنم أنتم لها واردون. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين إن الشيطان لكما عدو مبين إن الشيطان لكما عدو مبين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. اللهم ابتل هذا السحر، اللهم ابتل هذا السحر، اللهم ابتل هذا السحر. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون وأنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم يا حي يا قيوم أهد ليلي وأنم عيني. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأراضين ورب الأراضين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كل جارا من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو أن يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك ولا إله إلا أنت. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة من كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج تعطيل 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 الزواج. اللهم ابتل هذا السحر والحسد. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله من شر حاسد إذا حسد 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 حسد. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
اللهم إني أعوذ بك من جميع الأمراض والآفات والبلايا والمصائب وكل سوء يفسد الدين والدنيا والآخرة. أعوذ بك من كل أذى في الجسد أو الروح أو العقل أو النفس أو القلب أو البصر أو السمع أو الجلد أو العظام أو المفصل أو الخلايا أو الدماغ الأعصاب أو الدم ومن جميع الأمراض الظاهرة والخفية والنفسية والعصبية والوراثية والطارئة والمستعصية والمعروفة والمجهولة. وأعوذ بك يا ربي من كل سحر التفريق وسحر التسليط وسحر الربط وسحر المحبة وسحر الجناس وسحر المرض وسحر الجنون وسحر الوهم وسحر المشموم وسحر الشموم والسحر المأكول وسحر المشروب وسحر المسكوب وسحر المدفون وسحر المعلق وسحر المنتقل وسحر المتجدد وسحر الخيال وسحر التصوير وسحر الأثر وسحر القبور وكل سحر جني أو شيطاني أو إنسي، ومن كل عين خبيثة وعين الجن وعين الإنس وعين القاتلة وعين الحاسدة والعين المعجبة والعين الخفية وعين المرأة وعين الرجال، عين النساء عين الرجال عين المرأة وعين الرجل وعين الوالدين وعين القرابة والعين العامة. اللهم إني أعوذ بك من كل داء روحاني وجسدي ونفسي وعصبي وقلبي وعيني وبصري وسمعي ودماغي ودموي وبولي وكبدي وكليتي ومعدتي وأعضائي كلها ظاهرها وباطنها ومن كل أسقام الرجال أو النساء وباطنها ومن كل أسقام الرجال والنساء والأطفال والكهول والشيوخ. اللهم إني أعوذ بك من كل مرض نفسي كالقلق والخوف والوسواس والاكتئاب والغضب ومرض الحزن ومرض التوهم ومرض الوساوس القهرية. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر المأكول والمشروب والشموم والملفوظ والمقبور والمعلق والمكتوب والمرشوش والمنفوث وسحر التفريق وسحر التخييل وسحر التعطيل، سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج وسحر الجن وسحر البشر وسحر الكهان وسحر الشياطين وكل سحر يجدد أو قديم. اللهم إني أعوذ بك من كل عين حاسدة ونافذة ومتعمدة وجاهلة وعين الجن وعين الإنس ومن كل حسد خفي أو جلي من كل حسد خفي أو جلي. اللهم إني أعوذ بك من جميع مسائل الدنيا وفتنها وكرب الحياة وكرب المعيشة وفتن الأهل والأولاد والأزواج والزوجة والوالدين والرزق وتعطيل الرزق والزوجة والوالدين والأقارب والفقر والديون والضيق والضياع والظلم والقهر وكل هم وغم ووجع. اللهم ابتل كل سحر صنع باسمنا صنع باسمنا أو صورتنا أو أثرنا أو أوثارنا أو شعرنا
أو شعرنا أو أشعارنا أو ملابسي أو أظافري أو دمي أو بولي أو بولنا أو ريحي. اللهم ابدل كل سحر مدفون أو المنثور أو مرشوش أو شموم أو مشموم أو مأكول أو مشروب أو منفوث أو مسموع أو مكتوب أو معقود معلق أو مزروع. اللهم اجعل كل سحر نارا تأكله اللهم اجعل كل سحر نارا تأكله وريحا تذروه وشهابا يمزق ورعدا يبدد ونورا يحرق أينما كان وكيفما كان في البر أو البحر في التراب أو في الجو في التراب أو في الجو في الأجساد أو في البيوت في الليل أو في النهار في القرب أو في البعد. اللهم احرق كل سحر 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 والسحرة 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 سحر والسحرة. اللهم احرق كل سحر وأبطل كل عمل واكشف كل أثر وفك كل ربط وافضح كل ساحر وساحرة ساحر وساحرة وعائن وحاسد وماس ومتسلط من الإنس والجن والشياطين. اللهم جفف كل سحر واحرقه وذبذبه وأتلفه وافضح صانعه واجعل كيده في نحري ورجوعا عليه. اللهم ابتل كل سحر المستنشق مأكول مشروب مدفون معلق منثور مسكوب مخلوط مرشوش مربوط في الصور أو الثياب أو الأثر. اللهم اجعل نارك على اللهم اجعل نارك على كل سحر اللهم اجعل نارك على كل سحر اللهم اجعل نارك على كل سحر. اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار. اللهم اجعل نارك على كل سحر حيثما كان في البحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل نارك على كل سحر حيثما كان في البحر أو البر أو الجبال في البيوت أو القبور أو السقوف أو المياه أو الرياح أو الهواء أو الجوف أو في الجوف الأجساد. اللهم احرق كل ساحر وساحرة احرق كل ساحر وساحرة اللهم اقتل اللهم احرق كل ساحر وساحرة وخادم وخادمة من الجن أو الإنس واجعل كيدهم في نحورهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم افضح كل ساحر وافضح كيده واقطع يده واخسف بي واجعله عبرة لغيري واقتله بكيدي واجعل سحره بلاء عليه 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 واجعل سحره بلاء عليه. اللهم اجعلني وأهلي وذريتي وأمتي في حصنك المنيع الذي لا يخرق وفي ولايتك التي لا تغلب.
اللهم آمين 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 يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد من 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 شر حاسد إذا حسد ومن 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 شر حاسد إذا حسد